السلام عليكم. اليوم كيف كيما برشا توانسة تفرجنا على الفيديوهات اللي قاعدة تدور على اليوتيوب، على تيك توك وعلى الفيسبوك، اللي تقول لك برا امشي لل port نتاع قليبيا، اشري شوية حوت وشوية في المطعم اللي موجود ثم. والله الفكرة عجبتني، قلت علاش لا ما نعيشهاش المغامرة هذه. donc قمت اليوم لحد 5 تاع الصباح وقصدت ربي ال port قليبيا. ننصحكم تتفرجوا في الفيديو للآخر. المسافة بين منزل تميم وقليبيا تقريبا 12 كيلومتر. بعد 15 دقيقة وصلت ل port قليبيا. وبصراحة أكثر حاجة شد انتباهي أسعار السمك المرتفعة. كيلو سردينة اللي في منزل تميم ب4 دينارات، في قليبيا ب7 دينارات. وبعد مشينا المطعم المينا وخذينا الرقم متاعنا وقعدنا نستناو واقفين كما أغلبية الناس اللي تشوفوا فيهم، لأنه ما ثماش على العدد الكافي من الكراسي والطواول، وحتى وين تغسل يديك ولا تعمل تواليت ما ثماش. قلقت من طول الانتظار، قلت نمشي نعمل عليهم طلة كيفاش يشويو. بصراحة الريحة نكاية ياسر قوية وحسيت روحي باش نرد، حاشاكم، وزيد الشوي بالغاز مش بالفحم. وقت خديت قراري باش نهز حوتي ونشوي في منزل تميم. وصلنا لمنزل تميم، مشينا المطعم النصري، لقينا الفحم لاقح والمشوى حاضر من بعد ما فوح وبدي يشوي فيه. وما نحكي لكمش على الريحة البنينة والفاوحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بنة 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 وريحة مش normal، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله.